بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. النهاردة ان شاء الله هنقدم لكم حمام محشي بالرز وبالفريك. كان ده طلب لصديقة عزيزة عليا، عايزة تعرف طريقة الحمام بالفريك وبالرز او بالفريك اكتر، فانا حبيت النهاردة ان شاء الله اعمله بالرز وبالفريك مع بعضه وهنوريكم طريقته. اول حاجة دول 4 حمامات احنا جبناهم، هنحشي منهم بالرز ونحشي منهم بالفريك، عشان في ناس الاكل ده اصله امزجه، في ناس تحب ده وتحب ده، اللي ياكل من ده ماشي واللي ياكل من ده ماشي. تاني حاجه عندنا دي بهارات، وطبعا فيها ملح وفلفل وكمون وكزبره وجوز الطيب وكوبيبه شامي وحاجات من دي، يعني اي توابل انت عايزاها حضرتك حطيها. ده بصل مفروم، دي الكبد والقوانص بتاعه الحمام احنا مقطعينها ان شاء الله هنضيفها نصها على الرز ونصها على الفريك، وده ملح، ودي كوبايه للبنات اللي لسه جداد في المطبخ. كل حمامه بتاخد ملو الكوبايه دي رز، بعد ما بنضيف ليها البصل وكده بتزيد، فكفايه عليه عشان الحمام ما يفرقعش في قلب الشوربه لو هي عايزه تعرف المقدار يعني. وكذلك برضو عايري بيها بالفريك. وده سمنه هنحطها على الرز واللي احنا بنعمله. اول حاجه انا بعمل طريقتي، جربيها ان شاء الله هتعجبك. الرز انا ما بشوحوش على النار، بحط عليه البصل وبحط عليه السمنه والتوابل والكبد والقوانص المقطعه، وبحشي بيها كده كلها على البارد، وبعدين بكتف الحمامه وبحطها في الشوربه. انما الفريك ليه طريقه تانية وبرده ممكن تجربيها، يمكن ان شاء الله تعجبك. زي الرز، بس احنا النهارده هنعمله بنشوحه بحته بصله على النار، وتومه برده لو فيه، وبتحطي له توابل وكبد وقوانص بتشوحيه على النار، وبتديله يعني نص تسويه، وبيكمل النص او 3/4 تسويه، وبيكمل الربع في قلب الحمام وهو بيتسلق. اول حاجه هنشوف الرز ده كده. الرز انا عايرت هنا دول 3 كوبايات، بالكوبايه دي للبنات اللي هم ما بيعرفوش لسه جداد في المطبخ، يعني ما بيعرفوش المقدار قد ايه. حتى لو فات حاجه ممكن بتسويها في حله صغيره وتحطيها وتحطي على وشها الحمام في الاخر في التقديم. احنا كده هنحط نص الحاجات اللي هي الكبد والقوانص ديت، ونخلي النص دوت للفريك يبقى طعمه حلو. وتاني حاجه هنحط السمنه، دول حوالي يعني انا بحب سمنه على زيت، دي زبده على زيت، يعني انا بحب لكل حمام مثلا نحط لها معلقتين، لكل كوبايه رز من دي معلقتين، لان هو كده اصل مش كل يوم هنجيب حمام، مش كل يوم شغله الحمام دي. كده دول السمنه ديت ل3 حمامات. برضو هنا هنحط للبنات اللي عايزه المقدار، برضو كل حمامه نحط لها 3 معالق بصل، يعني عشان البصل اللي هو الرز بالبصل ده بيحب البصل كتير، يبقى 9 دي او 8 ماشي، دول 4 5 اهم 6 7 8 ماشي. دول 3 حمامات هنعملهم بالرز، وهنعمل واحده بالفريك. هنا ادي هنحط معلقه ملح، الملح معنا حتى لو الملح طلع يعني المقدار بتاعه قليل شويه مش اشكال، الملح بيتعالج، انما لو الملح طلع زياده ده ما بيتعالجش. هنحط هنا توابل برضو، هنحط حوالي معلقه كبيره، ونقلب. طبعا الحمام يحب جوز الطيب جدا في الشوربه وفي الحشو بتاعه. احنا كده خلاص خلصنا الرز، حطينا عليه البصل، حطينا عليه الكبد والقوانص والتوابل وملح وكله، وقلبناه. ويا ريت تسيبيه مثلا ربع ساعه نص ساعه في قلب التتبيله دي، منه بيدبل شويه ويشرب من قلب التتبيله ومن الكبد والقوانص والبصل، يبقى طعمه طبعا احلى وجميل. احنا كده قلبناه خلاص. هنبتدي اول حاجه الحمام ده لما بنجيبه من المحل، مش كل صناعيه بتعرف تعمله بصراحه وتوضبهولك في المحل، فانت طبعا ايدك بعديه بتعيد. في ساعات بيبيعوهولك كده من غير ما يكون مورك الطيور كده الحمام، لازم تفتحي من هنا عشان تحطي بين الجلد وبتاع. ممكن لو صنايعي شاطر بيديهولك جاهز كده وكله. انا بنضفه كله من فوق وتحت وكل حاجه، وبعيد طبعا عليه وبحشيه. شوفي اول حاجه هنحط بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا مش هينفع اشتغل بجوانتي عشان اعرف احس الحاجه كويس واعرف اعمل كده. حتى انت طبعا ما تملهوش على الاخر علشان ما يفرقعش في الشوربه. 3 كبشات بس كده صغننين بايدك. بنيجي هنا بنحط بين الجلد وبين اللحم، لان الرز ده بيبقى جميل جدا للحبه اللي هم بين الجلد وبين اللحم دول. اهي كده، دي حته كبده هنا نحطها برده هنا،
وطبعا اي رز بيفيض معاكي ممكن تحطيه وتسويه في قلب، زي ما قلنا كده في اول الفيديو، تسويه في قلب حله صغيره وترصي الحمام عليه بعد كده. اول حاجه احنا بنكتف دي كده بنحطها، ودي بنجيبها عكس كده بعضها اهي، او العكس. في ناس بتحطهم كده، انا اوريكي بس بشويش عشان ايه طبعا ما نستعفاش عشان ما يتقطعش. ممكن في ناس بتحطها كده في قلب دي كده ماشي. نيجي بقى للرقبه من هنا بنحشي اهيت. انا طبعا من الناس اللي بحب الرقبه جدا، وفي ناس بتقوم قاطعه الزور دي كده قطعاها وحطها في شوربه وحاشيه مطرحها الرز، بس انا بحب اخليها في قلب الايه الحمامه زي ما هي واحشي عليها كده، بتدي طعم حلو. يعني هي طرق واراء، يعني وجهات نظر زي ما بيقولوا كده اهو كده. كده خلاص خلصت الحمامه، كفايه كده عشان ما تفرقعش منك في الشرب. في ناس بقى بتقوم جايبه الكتف ده وتقوم عاملاه كده تحت الحمامه اكنه مسند قاعده عليه كده اهو. شوفي كده بنفس الطريقه كده اهي، ظهرها اهي، وتقوم حطاها كده. دي طريقه. هوريكم طريقه تانية برضو. والحته اللي مقطوعه دي ليها علاج، ان شاء الله ليها علاج. بلفها كده واقوم ماسكاها كده واعملها بخله كده. هحط انا الجلده دي على الجلده دي واقوم عاملاها. انا مش من هواة الناس اللي بتخيط الحمام، ما بحبش تخيط الحمام بصراحه، وهي بيستوى وهو متخيط كده. خلصنا من الحمامه. الخطوه بقى الجديده بتاعتي اللي انا بضيفها اضافه عليها، ان انا باجي في الظهر هنا وبعمل شق صغنن كده بالسكينه. الشق ده الصغير ده بينزل الشوربه من هنا، فبيستوي الرز اللي داخل الحمامه. جربوها وما تخافوش، بس بحرص عشان الحمام مش مستحمل، يا دوبك ايه بشويش كده، لان هو في ثواني. واهم حاجه في التسويه لما الميه تغلي بتاعت اللي هنحط فيها، اول ما يغلي الحمام نوطيه خالص، لان التوطيه على الاكل حلوه جدا جدا، بتخلي نسيج الاكل يبقى حلو وبيستوي من جوه وبيبقى لذيذ قوي. ونهلها الحته دي ممكن مثلا نزنق فيها الراس، او هوريكم في طريقه تانية نعمل ايه. كده حشينا ايه واحده اللي احنا وريناها لكم في الاول خالص، وكتفنا الكتف بتاعها من ورا هنا كده وخلصناها، وحطينا الراس هنا. بعد كده بنرميها مش اشكال يعني. وهنا حطينا الجناح اهوت من ورا كده تبقى قاعده زي السلطانه كده. وشقناها اللي احنا قلنا الحاجه الجديده ان احنا بنشقها هنا كده بالسكينه شق صغير ماشي. نيجي للتانية دي برضو الحمد لله سليمه، انا جايباها من محل سليمه، صنايعي كان شاطر. باجي اعمل ايه الجناح من هنا كده بقطعه اهي كده، نص الجناح بس مش كله. والجناح من هنا برضو بقطعه من هنا اهو، واقوم انا جايه من هنا كده قافلاه بحيث امنع الرز بقدر الامكان، واحده عكس واحده كده كده، ما بيخليش الرز خالص يخرج. بس اهم حاجه اول ما الميه تغلي نوطي، ليه؟ عشان تستوي على نار هاديه ولا تفرقع الحمامه. وبرضو هنعمل الغزه البسيطه دي من ورا كده بتخليها حلوه جدا. دي الحاجه الجديده اللي انا بضيفها للحمام. نيجي هنا للحمامه الثالثه دي، كان حظها سيء طبعا، والصنايعي ايه اللي هو في المحل الدهاني مقطوعه بالمنظر ده ماشي. دي ليها علاج ان شاء الله ليها علاج. هنعمل هنا ممكن نسيب دراعها الكتف الجناح كده، وممكن برضو نقلبه كده من ورا زي المخده اللي يعجبكم يعني كده، ونلفها كده زي ما احنا قلنا. وبرضه ما بنزودش في الرز قوي، وما احطش ولا خله ولا احط حاجه. بس انا محضره معايا ورق فويل، حته ورق فويل اهي، وطبعا تحطيها هنا. ده برضه عشان علاج للحمامه اللي هي اتقطعت، لان اهم حاجه المشاكل اللي بتقابلك في المطبخ ان انت تقدري تتفاديها وتعالجيها. ونقوم لافين كده اهي، ونقوم عاملين كده بالراحه بشويش، ومن هنا كده بشويش، ونحطها كده. يبقى انا عرفت برضو اعالج القصه ايه بالظبط. وبرضو شقيناها، وهنوريكم الرابعه بقى اللي هتتحشي بالفريك. ده بقى شويه الرز اللي اتبقت، انا بحب اسويهم وارصهم في الصينيه وارص عليهم الحمامه ايه على وش الرز، عشان اللي عايز رز زياده. في ناس ما بتستكفاش بالرز اللي جوه الحمامه،
ده رز ببصل بتوابل وسمن والقطع اللي هي الكبده والقناصه اللي هي فيها، وهنوريها لكم بعد ما تخلص. كده احنا هنوريكم الفريك بنعمله ازاي. اول حاجه هنحط شويه بصل، عشان البصل لما يكون دول مثلا بصلتين كبار بس مفرومين، مش مفرومين قوي يعني نص فرمه، ولا كبار ولا صغيرين. حطينا معلقتين سمنه على معلقتين زيت، لان زي ما انتوا حضراتكم عارفين انا ما بطبخش السمنه بس، وساعات بطبخ بزيت بس، زيت ذره بيبقى حلو جدا وخفيف على المعده. بس طبعا مفيش في امكانه ممكن يحط معلقتين على معلقتين براحتكم يعني، اللي ايه هو ده ماشي واللي هو ده ماشي. احنا حطينا هنا الكبد والقوانص اللي احنا قطعناها على البصل اهيت. بعدين نحط التوابل. انا بحب احط التوابل في التشويح كده، بتدي ريحه حلوه قوي وطعم حلو. ونحط حبه ملح صغيره، معلقه كده ولا حاجه، ونشوح. لان بعد كده ممكن ندوقه بعد ما نحط الفريك، لو عايز يزيد الملح ماشي يزيد، مش عايز خلاص، لان قله الملح ليه علاج زي ما اتفقنا. واشوح فيها شويه كده. بعدين الفريك ده يعني حوالي ايه اقل من الربع شويه. انا احلى حاجه ان انتوا تجيبوا الفريك اللي كاس يا جماعه، فريك وبرغل اوعوا تجيبوه سايب، مهما تنقوه مهما تعملوه يبقى فيه زلط ومش حلو. انما الفريك اللي هو الفريك والبرغل بتاع الاكياس حلو جدا، ما يبقاش فيه زلط. ده كده حوالي اقل من الربع. انا جبت كيس وقسمته 4/4 وخدت ايه 6 شويه منه، يعني حوالي ربع، بس هو اقل من ربع شويه. وغسلته ونقعته. يعني مثلا لو الست بتشتغل، واحده من اخواتي بتشتغل، ممكن تنقعه الصبح قبل ما تروح شغلها، وعقبال ما ترجع يكون نقع. بينقع مثلا حوالي 5 ساعات، وبعد كده بصفيه واحطه واشوح فيه مع البصل حوالي ربع ساعه. احنا كده خلاص الفريك شوحناه لمده ربع ساعه على النار، وخلصناه اهوت بالكبد والتوابل والبصل وكله. هنحشيه. في حاجه برضو نسيت اقولها لكم، ان الحمام لما بنجيبه من المحل بيبقى فيه هنا حته كده مش حلوه، لو نسيتيها اللي هي بتبقى زي الكوره كانت تشيليها دي، عشان ما بتبقاش حلوه. لو نسيتيها جوه الحمامه بتمرر الرز، ما بيبقاش طعم ولا حاجه. واحنا دي الحمامه اهيت هنحشيها هنا كده. فمعلش ان احنا بنحشي الحمام بقى بايدينا، اصل مش هينفع بالجوانتي، مش هتتمكني قوي. هنا وهنا تحشي برضو كده بين الجلد وبين اللحم اهي. والفريك اللي هو اتبقى برضو حطيته يستوي على النار زي الرز بالظبط، بس بياخد ميه ازيد شويه من الرز اهي كده. نيجي عند الرقبه، برضو الرقبه دي فيها قطعات، فاحنا هنعالجها زي ما احنا قلنا، يا اما بالورق الفويل يا اما بالخله زي ما وريناكم كده في الحمامه اللي فاتت. وبعد كده هناخدهم نحطهم على النار في قلب حله فيها ميه، هنوريها لكم برده واحنا بنحط الحمام. نحط فيها جزر وبصل وبطاطس وحبايه طماطميه صغيره، لو مش عايزاها ماشي، بس مش كل الناس، لو مش عايزاها مش مهم، مش كل الناس بتحب الطماطم في الشرب. وحاطه فيها طبعا جوز الطيب، احنا قلنا جوز الطيب دي روح الحمام بصراحه، وفلفل وكمون وكوبيبه شامي، هوريها لكم برده شكلها ايه، هي حبايه مدوره صغيره كده. كده خلصت اهي الحمام. خلاص نبتدي احنا هنا نحط بس بشويش خالص، هو عايز تعامل بشويش اهي كده. هي طبعا البنانيت اللي لسه بدات في المطبخ مش بسهوله يعني، بيعرفوا يعملوها قوي بس يتعلموا يعني. وهنكتفها دي اللي هي الطريقه الاولانيه اللي قلنا عامله زي المسند ورا الظهر اهي كده. شايفين عاملين ازاي، عامله ازاي. ما تنسوش الشق الصغير اللي احنا قلنا عليه اهي كده. الشق ده ان شاء الله هتعملوه هيعجبكم، بيسوي الرز من جوه وبيبقى حلو جدا. احنا هنا هنيجي هناخد خله، دي اتقطعت اهي، دي برضو من الصنايعي، او حتى لو منك انت في البيت، لازم تتعلمي ازاي تقابلي اي مشكله عندك في المطبخ تعالجيها ازاي اهي كده. ولما بيتحمر ويخلص في الاخر بنشيل الايه، بس ما بنشيلش الخله دي بعد السليق، بنشيلها بعد التحمير اهي كده. وفي برضو هنا ناس مثلا بتيجي هنا من الورك نفسه وتقوم زنقاه كده اهي، دي بقى من تحت شويه كده. في ناس بتيجي هنا من الورك نفسه وتقوم قافله كده، لا احنا نقوم جايبين من تحت كده
ونقوم قافلين كده اهو. شايفين الطريقه؟ ده برضو بيمنع ان الرز يقع كتير. هو طبعا لازم حبه يقعوا في الشوربه بس مش مهم يعني، بس مش كله، المهم تحافظي. اول ما النار تبتدي تغلي هنوريكم في الشوربه. كده الشوربه هي الحله دي فيها ايه، عباره عن ايه، حطينا جزرايه وبطاطسايه صغيره وطماطمايه صغيره، وحطينا ورق لوري وجوز الطيب وحبهان ومستكه وملح وفلفل وكمون والكوبيبه الشامي، وحطيت فيها حته زبده صغننه خالص. بصي الكوبيبه الشامي اهي اللي انا عايزه اوريها لكم اهي، هي وسبتها تغلي على النار. دي كوبيبه شامي سبتها تغلي على النار ربع ساعه. وهنحط بقى ديت، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمامه اهي كده زي ما وريناها لكم شرحناها. ودي الحمامه اللي هي مقطعه خالص ونعالجها ازاي اهي كده. هو الحمام عشان هو زغاليل فما بياخدش وقت خالص خالص في السوا، يعني حوالي نص ساعه، ساعه الا ربع وبيبقى استوى. وهنوريه لكم لما يطلع. احنا كده الحمام اهو بعد ما غلى الميه والترقه دي كده تخليه هو يجي كده على وشه دايما، يبقى معمول على وشه كده بحيث ايه ما يفرقعش منك في الشوربه ولا حاجه. اول ما غلى وطينا، شايفه الغلو بقى هنا يغلي بسيط بسيط كده، هو ده اللي انا عايزاه لحد ما يستوي، مش هياخد وقت زي ما اتفقنا. كده احنا حطينا هنا سمنه وزيت علشان نحمر فيه الحمام، هو كده استوى. وديت كده فتحت مقاش عشان احنا كنا عاملين بالخله فالجلد فتح شويه، ما يجراش حاجه. كده الرز مش هيخرج لانه خلاص استوى، ده اللي بالفريك مش هيخرج لان خلاص استوى. هنا اول حاجه هنحمر دي كده، بسم الله الرحمن الرحيم، نحطها كده على وشها كلها. قدامك حاجتين، يا اما تدهني حبه صلصه بحبه ميه او بحبه شوربه صغيره وتدعكيهم في بعض وتدهني وشها تحطيها تحت الشوايه، او تحمريها كده اللي تحبيه يعني. دي اللي كنا حاطينها في الورق الفويل اهي. هنفتحها اهي. الرز ده كله طبعا ناكله جميل جدا وطعمه حلو قوي اللي هو بالبصل. هنشيلها من الورق بس هي سخنه قوي ونحمرها ونوريها لكم بعد ما تخلص. كده الحمام خلاص حمرناه، واول ما بنطلعه احنا بنحمر في سمن وزيت زي ما اتفقنا، واول ما بنطلعه بنرش عليه حبه ملح بكمون على الوش بيبقى طعمه حلو جدا. وكده ديت الحمامه اللي هي بالفريك، وده الحمام اللي هو بالرز. هنشيل الخله مطرح ما عملناها عشان طبعا المنظر العام مش لطيف اهي. وبرده هنا هنشيل الخله بس بشويش واحنا بنشيلها. ودي اللي كانت في الورق الفويل. واحنا كده ده بالرز وده بالفريك. وهنقدم جنبيه ايه، سلطه بلدي عاديه خالص متضاف ليها كرومبه فرنجي، دي الاضافه اللي احنا حطيناها، وفصين توم دي اضافه من عندنا ليها، وطبق ملوخيه على شوربه الحمام. ودوت الشوربه انا بحب جدا جدا احط كرفس في الشوربه، بس للاسف النهارده ما كانش عندي كرفس، فيا ريت تجربوا الكرفس في كل الشوربات بيبقى حلو جدا جدا هيعجبكم. ويا رب ينول اعجابكم. ده اهداء مني لصديقتي اللي كانت طالبه مني الحمام، وان شاء الله ينول اعجابكم. مستنياكم في الفيديو القادم، والسلام عليكم ورحمه الله.